السلام عليكم. اليوم حبيت نوريكم حاجة. شريت هذا ال portable نوكيا من بومعطي الحراش، من عند هذوك اللي في الطابله يبيعوا، على اساس ديتو على اساس نوكيا. شريتو 270 الف. بعد سمانه بنتي تخرب فيه، ما لقيتوش نوكيا. شوفوا واش لقيتو، H mobile ولا ما على باليش، H mobile، ما لقيتوش نوكيا. يعني ما على باليش est-ce que هادو les portables هكا ولا كلخولي، je sais pas. شوفوا هادي في بومعطي في الحراش. يعني الا حبيتو تشرو في بومعطي في الحراش portable هذا، شوفوا vérifiez هنايا هنا، parce que هادي تكون bien collée. لقيتها انا bien collée. لو كان ماشي بنتي الصغيرة خربت ما نعرفش، ما على باليش، ما نعرفش باللي هذا وما نعرف. شكرا.